وما بقاوش البنات ديال الزواج في هذا الوقت، وحتى الدراري ولاو باغيين غير التفليه والتبرهيش، ما كاينش شي واحد ولا باغي المرأة. يمكن هذا اكثر نقاش ولا كيتخاض في المغرب هاد الايامات مؤخرا. ولكن واش هادشي بصح ولا لا؟ هادشي اللي غنحاولوا نناقشوا في واحد المدة قصيرة، خليك معايا ما غنطولش عليك. باش نناقشوا هذا الموضوع ما غنبداش نقول لكم ال data ونسبه الزواج، الطلاق، العنوسه، ما غندويش معاكم في هادشي. غنعطيكم قصة صغيرة ديال 20 ثانية وانتم ديك الساعة لكم واسع النظر، حكموا باللي بغيتو. عندنا جوج الناس صيفطناهم لمراكش، جلسوا واحد ال week-end في مراكش، بقاو في نفس l'hôtel، كلاو نفس الماكلة. اسيادنا دوك الناس رجعوا، سولنا الاول السلام عليكم كي جاك مراكش؟ جاوبنا باللي راه مراكش الناس ديالو باقا فيهم الحشمة، باقا فيهم الحياة، الناس باقي متاقين سيدي ربي. هو انه مشى معنا بعيد، الناس فاش صلى في الجامع لقى الجامع عامر مع صلاة الفجر. ثاني جينا سولناه نفس السؤال، السلام عليكم كيف جاك مراكش؟ مراكش احسن مدينة في العالم، احسن مدينة ديال الزهو النشاط، دوزت احسن week-end في حياتي، ما كاين غير القصير والزهو النشاط. في نظركم علاش لقينا جوج ديال الاجوبة مختلفة مع ان هاد جوج صحاب وبقاو في نفس البلاصة وكلاو نفس الماكلة وجلسوا نفس المدة؟ الجواب ببساطة هو انهم ملي مشاو لمراكش كل واحد كيقلب على داكشي اللي كان ناقصو وفي النية ديالو، بمعنى كل واحد ناقش هذا الموضوع بالمنظور ديال داكشي اللي كان في نيته غادي على قبله من هنا. الخلاصة من هذا الشيء كامل هو ان بنادم حجر وطوب في جميع الامكنة والازمنه، كاينين ولاد الناس وكاينين بنات الناس في جميع les générations في جميع الاوقات. غير هو انت وعلاش كتقلب وانت وشنو بغيتي، حيت لا يعقل انك تقول لي كنقلب على بنت الناس وباغي نتلاقى مع شي بنت الناس وانت كتمشي تقلب عليها في cabaret و bar. ولكم واسع النظر.